مساء الخير، مساء المحبة عليكم. اشتاقينا لكم. لحقت تسمعها؟ لحقت؟ صباحك سكر. نغني لكم غالية، غالية اللي للأسف طارت من الألبوم، ولكن أنا مصر أسمعكم إياها، للشاعر الأستاذ محمد بن عبود. نبدأ اليوم إن شاء الله نسمعكم مجموعة من الأغاني الجديدة، حوالي 7 جديدة، والقديم اللي راح تطلبوه أنتم واللي إحنا عاملين بروفات. أنا كنت حاب أغني لكم على الساعة 9، 9:30، بس أنتم حبيتوا السهر يعني، وأنا معاكم طبعا، أحبابي أنتم، وحشتوني واشتاقيت لكم، وفعلا فعلا لكم وحشة كبيرة. أنا سعيد معاكم، وإن شاء الله اليوم أعطيكم اللي تستحقوه أكثر. شكرا. شكرا يا عيوني، شكرا. كل شهر الميلاد، كل شهر ميلادي أنا أكون معاكم. تعودنا هذا الشهرين 8 و9 لازم أكون أنا بوسط أحضان أحبابي وأهلي. عيد ميلادي 12/9 معاكم. شكرا، شكرا يا عيوني، شكرا. غالية للشاعر الأستاذ محمد بن عبود. غالية. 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 زعلان منك أراضي، لا زعلان منك أراضي. غالية. هاي أغلى. غالية. هاي أغلى. زعلان منك أراضي، لا زعلان منك أراضي. ما لامست بإيدك شعري، ولا اخترت ثيابي ولا عطري، ولا قلت أحبك يا عمري. غالية. غالية. أجمل ما بالكون عيني أنا وهالمجنون، ده أنا وهالمجنون. أجمل ما بالكون من نظرة العيون، عيني من نظرة العيون، عيني أتفاهم وياه من نظرة العيون. أجمل ما بالكون عيني أنا وهالمجنون، ده أنا وهالمجنون. أجمل ما بالكون من نظرة العيون، عيني من نظرة العيون، ده أتفاهم وياه من نظرة العيون. يزعل مني ويبعد عني، وبعد شوية تشوفه بحضني. يزعل مني ويبعد عني، وبعد شوية تشوفه بحضني. يبوس ايدي وراسي وخدي، ويصالحني ويطلب ودي. الله كم طيب وحنون. أجمل ما بالكون عيني أنا وهالمجنون، ده أنا وهالمجنون. أجمل ما بالكون من نظرة العيون، عيني من نظرة العيون، ده أتفاهم وياه من نظرة العيون. غالية. الشمس تريد تنام. تعال يا سمعك أحلى كلام، لأحلى حبيبة وأحلى غرام، أحلى حبيبة وأحلى غرام. يزعل مني ويبعد عني، بعد شوية تشوفه بحضني. يزعل مني ويبعد عني، وبعد شوية تشوفه بحضني. يبوس راسي وإيدي وخدي، ويصالحني ويطلب ودي. الله كم طيب وحنون، أجمل ما بالكون عيني أنا وهالمجنون، ده أنا وهالمجنون، أجمل ما بالكون. من نظرة العيون، عيني من نظرة العيون، ده أتفاهم وياه من نظرة العيون. غالية مثل رموش العين، العين نتحاضن كل لحظتين. يحمينا الله، قولوا آمين، قولوا آمين. متراضين ومتصافين، يزعل مني ويبعد عني، وبعد شوية تشوفه بحضني. يزعل مني ويبعد عني، وبعد شوية تشوفه.